سمي بديع الزمان وأول من عرف به في دمشق، أسماه والده الجليل رحمه الله بهذا الاسم محبة وتيمنا ببديع الزمان، فكان كل منهما بديع زمانه، وسعد بهما طلاب العلم في كل مكان. كلمة علماء الشام لفضيلة الشيخ الدكتور محمد سعيد رمضان البوطي، فليتفضل جزاه الله عنا كل خير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمه التي لا تحصى، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. السيد الأستاذ الدكتور وزير الأوقاف، سماحة الأستاذ الدكتور المفتي العام للجمهورية العربية السورية، السادة العلماء الأجلاء، السادة الحضور، يعود اهتمامي بالأستاذ سعيد النورسي وتأثري الشديد به إلى عام 95 و900 وألف، إلى عام 59 و900 وألف، أي قبل وفاته بعام. وإذا أردت أن أقول كلمة أرجو أن تكون جامعة عن هذا الرجل الفذ، فإنني أقول إن الأستاذ سعيد النورسي كان ربانياً في ذاتيته وحياته الشخصية، وكان عالمياً في إشعاعاته العلمية ودقائقه الفكرية المتميزة. هي مزايا فذة كثيرة وفريدة وشاذة بالنسبة لما نعلم من سنن الله عز وجل في عباده، ولقد استحق بناء عليها بجدارة لقب بديع الزمان. ولكني على يقين أيها السادة والسيدات أن هذه المزايا التي تفجرت في حياة بديع الزمان إنما تعود إلى ينبوع واحد لا ثاني له، ألا وهو ربانيته وعبوديته الضارعة لله، وتبتله أي انقطاعه إلى الله سبحانه وتعالى دائما. الناس يولدون بمزايا متنوعة مختلفة، ولكن الذي أعلمه أن بديع الزمان ولد واتصف بصفات لم يكن يبدو فيها ما يمكن أن يعد أمراً لافتاً للنظر، إلى أن تجاوز 16 من عمره. وهنا أروي هذا الكلام عن أخيه الملا عبد المجيد، إذ يقول: لم يكن يتصف أخي بشيء متميز عن بقية طلبة العلم، ولكننا نظرنا ففوجئنا بأن صفات متميزة قد تفجرت في كيانه. تمتع بحافظة عجيبة تجعله يقرأ الصحيفة من كتاب مرة واحدة وإذا هي قد سطرت في أعماق قلبه. هذه ظاهرة تلفت النظر. من أين جاءت؟ جاءت فتحا من الله سبحانه وتعالى، جاءت نتيجة ربانيته التي ازدهرت في كيانه وهو في مقتبل العمر، جاء نتيجة
اصطباغه بذل العبودية لله عز وجل وهو لم يصل بعد إلى عمر الشباب. هذه الظاهرة ينبغي أن تلفت أنظارنا، وينبغي أن نتخذ من ذلك دروسا لأنفسنا. ولكن هذه المزايا أيها السادة والسيدات الفريدة في نوعها تنقسم إلى قسمين. أما القسم الأول منها فقد لفت مشاعر واهتمامات المجتمعات التركية، وهي ما تضمنته رسائل النور من دقائق المعارف والعلوم الإسلامية، ومن التحقيقات الفذة الفريدة التي فتح الله عز وجل بها عليه، سواء في علوم العقيدة أو التفسير أو علوم القرآن وإعجازه أو التربية أو الفلسفة. أعتقد أن هذا هو الجانب الأول الذي لفت نظر المجتمع التركي الذي نشأ ونشط الأستاذ بديع الزمان في رحابه. أما العالم العربي فقد لفت نظره من حياة بديع الزمان جانب آخر، لفت نظر العالم العربي وجعله يهتم اهتماما متميزا ببديع الزمان أنباء محاكماته، أنباء مرافعاته، دفاعاته العجيبة. هذه الظاهرة التي تمثل بطولة ما أعلم أن الله سبحانه وتعالى أكرم إنسانا وقف حياته على خدمة الدين والدعوة إلى الله سما إلى مثل هذه البطولة قط. هذا الجانب هو الذي فيما أعد أهم ولفت أنظار الناس في العالم العربي والإسلامي خارج حدود تركيا. ترى ما السبب أيها السادة والسيدات؟ السبب فيما أتصور أن مجتمعاتنا العربية أضخمت مكتباتها بالمؤلفات المختلفة الكثيرة في العلوم الإسلامية المتنوعة، مؤلفات ما بين مختصرات وموسوعات وكتب معمقة وما إلى ذلك. ولكن مجتمعاتنا العربية بحاجة ماسة إلى أن تتتلمذ على مثل بطولة بديع الزمان. مجتمعاتنا العربية بحاجة إلى أن تقف فتنتشي طرباً لمواقفه الدفاعية عن الحق وبطولاته في المحاكمات التي أمضى معظم حياته في سلسلاتها تقذفه محكمة إلى محكمة إلى محكمة. ونحن في عالمنا العربي الإسلامي بأمس الحاجة إلى أن نتلقى دروساً متميزة في هذه البطولة، لا سيما تلك البطولة التي لا تتمثل في صراخ ولكمات وتفجيرات وتكفيرات، وإنما تتمثل في الموقف الصعب، تتمثل في رسوخ اليقين عند الحق، تتمثل في مجابهة الأخطار المتنوعة التي تطوف بهذا الإنسان ثم لا يبالي بها،
ويعلن أنه لو كانت له 100 روح لضحى بها جميعا في سبيل الحق الذي وقف حياته للدفاع عنه. عالمنا العربي بحاجة إلى أن يتتلمذ على بطولة من هذا القبيل. وأنا هنا أحب أن أقول كلمة أوجهها إلى ضيوفنا الأعزاء الأحباب. نهضتم نهضة رائعة في تركيا إذ عكفتم على ترجمة رسائل النور بكل أطيافها وبكل أنواعها المختلفة وبكل ما فيها من علوم إسلامية متنوعة. هلا التفتتم إلى محاكماته فترجمتموها؟ والذي أعرف أن هذه المحاكمات المدونة ما تزال حبيسة مخطوطات تركية أو مطبوعات تركية نادرة. لعل هنالك من يهمس في أذني ويقول إن القيام بهذه المهمة في هذا المنعطف الذي نحن فيه محرج لنا، وأنا أقدر هذا الحرج، لكن افعلوا ذلك للعالم العربي والعالم الإسلامي. أنا على يقين أن بطولاتنا التي تنحرف آن ذات اليمين وآن ذات اليسار وتوغل في الإفراط والتفريط والغلو إنما يضبطها على النهج القويم الأمثل، أن يقف هؤلاء الناس على النهج القويم الأمثل الملتزم الفعال لا القوال في حياة بديع الزمان. وبديع الزمان الذي وقف متواضعا وقفة التلميذ أمام شيوخه، لم تكن كلماته أولا صرخة، ولكن كلماته كانت كما عهد تلامذته ونحن منهم. كلماته كانت ضياء يسري إلى العقول ثم تهيمن عاطفة على القلوب والنفوس. نعم، الأرض الموات. العلماء الذين كان يهدر بخطبته الشامية على مسامعهم لم يكن يخاطب منهم أرض الموات. بديع الزمان واحد من هذه الأمة، وإذا كانت صرخته صرخة حياة فلا شك أن هذه الأمة بقبضها وقضيضها تصرخ تعلن عن حياتها وتعلن عن أنها لا تزال على العهد. وإني لأذكر وصية طلب إرسالها إلى علماء الشام يقول بلغوا أولئك الفطاحل من علماء الشام تحياتي وسلامي، وليتلطفوا بأن يجعلوا من رسائل النور فرعا لمدرستهم وفرعا لعلومهم، لا في سبيل الإسلام في هذه البلدة بل في سبيل أن ينقذ الله سبحانه وتعالى الإسلام في العالم أجمع. هذا هو بديع الزمان. وأسأل الله سبحانه وتعالى لأمتنا أن تلتقي على النهج الأمثل، على الوسطية بالمعنى القرآني الذي رسمتها لنا شريعة الله عز وجل. فإن عز التبصر بهذه الوسطية فلنجعل من بطولة بديع الزمان ضياء ومصباحا نتلمس به النهج. كم وكم أتمنى لو أن أصحاب هؤلاء البطولات الذين شردوا يمينا وشمالا ووصلوا إلى حد الإفراط والتفريط والغلو، ولا أريد أن أستعمل كلمة الإرهاب، كم هم بحاجة إلى أن يتتلمذوا على بطولات بديع الزمان. أقول قولي هذا وأشكركم، والسلام عليكم ورحمة الله.